خوتي كنشوفكم كل مرة كتلقاو واحد الدويسه كيعجبني، ولكن علاش كتبقاو تلقاو؟ واش كلشي معذب، كلشي في الحب مسكين مهلوك قلبو، ما فهمنا والو، والله ما فهمت شي حاجة. واش قلوبكم كاملين مهلوكين ولا ما عرفتش؟ واللي تلاقيتو تيطلع عندي في فيسبوك طالقو. واش انا ما فهمتش، واش كلشي مهلوك؟ كلشي مهلوك واقيلا، هادشي اللي بالي واقيلا نتوما بحالي مهلوكين ولا؟ خوتي الحب بنادم ماشي يبقى غير يحب. انا نجيكم من الاخر، راه ما كاين لا حب لا والو. باش نجيكم من الاخر، راه واحد خونا في مدينة الرباط سالا قال لك يشري شي رانج روفر وما يديرش الحب، ان الحب راه ما والو، ما غيوكلكش في هذا الوقت، حيت الحب ما كايناش بنت اللي غتقول لك انا كنبغيك، باقا على الفلوس، كتحب الفلوس. اي وحده كتحب العاقه، منين كتسالي الفلوس راه ما تعاودش تشوف فيك. انا هاد العبد اللي حداك كنت واحد البنت كنبغيها، ماشي زعما نموت عليها، ولكن تفارقت معايا. انا ماشي كنت تزوجنا وهادي وما كتبتش، صافي تفكينا، ما درت معها لا احمد لا محمد، وهادي اللي تزوجت ما كنبغيها ما والو، ولدنا وهادي وما كتبتش، صافي الله يعاون سالينا. لان بنادم الا كان كيبغي شي وحده يموت معاها، وكتبغيه هي يموت معاها. انا وحده والله ما نكذب عليكم، بغات تبيع ذهبها عليا، ماشي زعما ولا، ولكن ندمت عليها، راني نادم حياتي كاملة نكذب عليكم. انا الحب راه كيعذب، واللي كيبغي شي وحده راه ماشي يجي وبغي صافي، راه الا كانت غتموت معاك موت معاها، ولا كانت تبغي غير الفلوس وتبغي الاهمية لدرجة الفلوس ليك انت ولعائلتها، ما عندها بك علاقة انت، ما عندك ما دير بشي حب. السلام عليكم.